ايش عندك ما طلعتش في التلفزة ولا في راديو؟ ولا كان مرة نسيت حتى وقت موزايك سوا لا نسأل. سني برشا. برشا بشريا، انا راني نسمعك وديما ويعرف، قسما بالله راه موزيكا نبدا ماشي ال fight في GTA، نبدا ماشي ال fight الامام الكل تسمع كان يع يع السوبر تحسبهم تيجي صغار. باه لحظه، استنى باش نجيب لك اسئلة من عند ولاد اللي مرحبا يا سيدي صاحبي. اي سؤال؟ اللي تحب والله. انا كان سؤال. والله ما على بالي. بالي على بالي وباش نسمعك من بعد شوية رابرات، مش رابرات معناتها في GTA زاد. مش مشكل، نسمع. باش نعطيك عباد اي توانسة معناتها صغار يغنيوا على في GTA، فهمت؟ وباش تصنف لي شكون الاول، شكون تعطيه جائزة افضل واحد. واضح. فهمنا خويا. رايك normal نسالك على رايك يا عباد؟ كيما رابرات؟ انا ماذا بيا éviter حتى ال réaction. éviter من غير ما ما نحبش ندخل فيه، نتعارك انا خاطر بعد واحد جاب جاب. نسالك سؤال هذايا، سامحني. فما ما عادش تقول لي سامحني. سامحتي تمسك وين؟ سامحني. كلمته اختي توفى كلمته. الله يرحمه. الله يرحمه. سامحيني. كل حاجة بلاصتها بو توفى لازم تعزيت والراجل قلت له بركة. يبيه خويا يبيه، راكم ان شاء الله في live مع بعضكم. انا عارف. يحل راه بسيكو راهو في ال domaine نتاعنا هذايا. بيبان. اما انا كلمته كل حاجة بلاصتها، فهمت خويا؟ حاجة. بالطبيعة بالطبيعة. عندك جانك في الدنيا اكيد تسمع اللي تحكيه في الموسيقى الكل موجود كيما في الموسيقى بالضبط. تعرف دخلت بكري كتبت انا في تيك توك ال live باش نشوف هكا شوية فازات انت ما هابطينهم لك ولا لقيت عند هذه مرة حطوك في ال teaser قال لك وانت واحد حط لك سلاح في راسك والاخر حط سكينة في جنبك. زوج صحابي بيتي معي في الدار والله معنا فلوس، على فلوس وضفر. est-ce que فضيتها بالكلام معاهم؟ قلت له تيري، قلت له اضرب تيري، ما انت تيري، قلت حط لي فلوس. هما انت عارفهم يكبسوا ولا ينجموا؟ قال لي ماكش تبكي، قلت له تيري باش نموت نبكي تيري، والله ماك بالرسمي والله. قاعدين نحكي لك حكاية، قاعدين في القعدة احنا وانا كيما نقولوا زوج صحابي، عندي طفله انا غاديك فهمت، قاعد في دارها معاها. زوج صحابي يسوم عليهم حاجة في البلاصة ما عندهم وين يقعدوا، جبتهم من دار الطفلة فهمت؟ وانا الطفلة كي نخدم يعني نخدم فهمت شنو؟ خي جاني قال لي خلي كيما نقولوا نعملوا للطفله، خي انا قلت له لا ما يجيش تحكي فيه. بالطبيعة. يا اخي جابوا هذاهم اصحابهم حاشيك حتى الطفلة قاعدة بحذايا، قلت له كف فهمت، ضربت الطفلة حاسين وتاكشت انا وياه كل وين عطيت 6 ملايين 6000 دولار و6000 دولار كل 12 ياخذوا بهم على اساس يكا وانا مشيت الصيد يا صاحبنا احنا ثلاثة. تو فهمت علاش في ال story كتب باش مثال شا جيت للصيد احنا ثلاثة، فهمت كيفاش؟ في كندا انا نحكي في كندا. قلت له اسمعني راهو عيب صاحبك يعرف كيفاش، شنو قال لي نقول لك صاحبي هذاك غلط ولا ماهوش غلط باش نجي معاك. قلت له ديك جاب بالي يكا وهما ناخذوا نقول هزت الفلوس، خبيت الفلوس عاد رقدت. يقوم الصباح وتعطي لي هردي راسي وعاد سكينة قال لي وين الفلوس؟ OK ما قلت له ما عنديش فلوس. تيري يضرب معناها تيري. اضرب تيري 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 ايش خرجت وقال لي شبيك ماكش تبكي زاد، قلت له تيري فهمت كيفاش؟ خرجت تعمل برشا مشاكل فيك. لا نعمل اللي يلزم. شنو نوع المشاكل اللي تصادفك كندا؟ معناتها شنو اكثر المشاكل اللي ماذا بيك تبعد عليهم اما تلقى روحك محطوط فيهم؟ كيما هكا فازت période معناتها امور بنات، باش تخدم بالبنات فهمت، sécurité نتاع البنات فهمت، مثلا الطفلة باش تخدم ال sécurité نتاعها ستريبتيزوز ولا شنو انت sécurité. شكون انت؟ ما ندير بالرسمي والله براد. وفرد وقت قاعد تمزج؟ non وقتها مازلت ما مزجتش. تسمع نيش نتعرف عليك في البداية على الاخر. نتعرف عليك في البداية على الاخر. حتى وين قال؟ قاري باك مع خمسة. INEPS و kiné préparateur physique و physiothérapeute. شنو bac plus 5؟ تحكي بالرسمي؟ والله impossible. سامحني الكاميرا. impossible براد. خاطر ما والله ما عنديش بيك انا. عايز بلا زاد. انا شكون bac plus قداش ترى؟ ترى؟ نعم. أكثر. سي. Médecin. حطينا physiothérapeute. حطينا physiothérapeute. حطينا طبيب. انا صدقتوش، انا صدقت. تبنيش ولا رسمي تبنيش انا عندي. Anesthésiste. في ال IHEC. انا ينافسوا من بعد ال centre. IHEC وكملت من بعد في ال libre في زهوان. كملت في بعد ال libre. انا première بعد جيت ال libre الحكاية. والله العظيم والله. لا وقتاش علاش خرجت ساعة من تونس؟ عندك خوات لا؟ عندي اختي كلها. كهوا. باهي علاش خرجت من تونس؟ وقتاش خرجت في العام خرجت فيه؟ خرجت 2015 2015. 2015. قداش عمرك؟ 22. 22 سنة. لا تخدم لحد شيء، عمرك خدمت في تونس؟ خدمت. خدمت معناتها في قبل 22. خدمت serveur في Villa Didon. هاي؟ طردوني ضربتها دبا. والله عاودني طفلة نعرفها انا نسلم عليها اختها واحد معها قال لي برا نخدم قلت له ايش نعمل لك تبقى قلت له جيت رحت بسوريا ومشيت. باهي طلعت خويا لكندا، انت ساعة كنت تمزق من في تونس. مزقتها قبل انا تقصيرات كلها. نتصور كنت تمزق في تونس كانوا يعرفوك في بنزرتك هو. هذا بنزرت non جبنا صغار وقتها. نحكي لك كان عندي كرهبة نحطوا معناتها بازوكا موزيكا من حومه لحومه نبداو ونرابيو وناخذوا. ترابيو. طلعت كان طلعت وحدك؟ لا طلعت انا ومرتي الاولى. صرت طلعت وحدي قبلها بجمعتين ما دخلت عليها. OK. عشت غاديكا بديت تتحرك وتمزق ديما. موزيكا non ال période الاولى. موزيكا عملتها غراب. من الاول غراب مغروم من صغير. لا مغروم basket culture وعملت break dance. شكون مثلا قبل كيما الناس الكل توباك وبيجي وذوكم فهمت راكيم وفازات هكاك فهمت. OK باهي تغرمت ببلتي؟ قبل لا فما اغنية سمعت بلتي وسمعت اسمه فاجابوندو كنت تعرف فاجابوندو نرجع سنين انت ليه جيت تعرف نعطيك نكسر فمي يولي وجهه كيف البومه. معناتها بديت ترابي من 2014 كيكا 2013. طبعا هذول شوية non رابيت الاغنية سجلتها هذول 2012 فازوا هيك 2012. وقتاش تحركت الموزيك؟ بعد في كندا تحركت. كندا 2022 هذول وقت اللي عملت freestyle. تعرفوا جاتوزو؟ صاحبي شنو نعرف؟ صاحبي وخويا وعشيري. جاتوزو بالليل بالرسمي. وعز الناس وسيد الرجال نحبوا ياسر الطفل هذاك. خوه الكبير صاحبي فارس صاحبي، خوه الوسطاني زاد صاحبي شوي سو. OK OK تعرف قابلت كندا تعرف. صاحبي قلت لك صاحبي صاحبي يعجبك صاحبي على الاخر زاد نحبوا برشا زاد سيدي الرجال راه جاتوزو. باهي حكي لايفونات راه. تعرف شنو يعمل توا جاتوزو؟ IRL اللي هو live بالتليفون في الكيك ويخرج يمشي لتايلاند وكل هذا التربية نتاعو. قسما بالله ما بولت ولا اي ويمشي خصايص راه وليتور مش خصايص احنا جاتوزو العباد ترى فيه يكبر ويتفكر مش خصايص يعطي واحد بنيه راه بيقبل وراسه يتنطط. خوه الكبير فارس ريد جاتوزو ضربه في اثنين. واحلف قسما بالله هو اولاني في المرس متذكرة خوه جاتوزو ضربه في اثنين والسوق كيف كيف متواصل ما بيناتهم الزوز فهمت؟ بركان عليهم ثلاثة ولا عندهم génétique. تو ال entourage اللي داير بيك في كندا اول ما طلعت هو معناتها توانسة؟ فما اما توانسة. وكيفاش تعرفت على العباد؟ كيفاش بديت تتعرف على العباد ودخلت في اولاد؟ عندي صاحبي سام من زياد، تحياتنا لزياد. تحية زياد عزو في العالم يوتنا هذاك معناتها وقفني من الاول فهمت؟ من الاول تعرف نعرف حد، من بعد واش تقبيه في كندا قال لي راني غادي وقفني ودرا شنو، من بعد عرفت ميمو صاحبي حمادي من حلق الواد. عجبتك حلق الواد؟ صاحبي ميمو ومن بعد سيف الوحش وفارس وجاتوز وقعد بديت هو عندكم ولات فما كوميتا معناتها. قداش من واحد؟ برشا كنا برشا الكوميتا هذيا est-ce que كنا تاع غادي وانتم مع بعضكم كي تتقابلوا gang عبارة؟ Bien sûr gang عبارة ولا gang؟ في الكوميتا هيك gang عبارة مع العباد par exemple في ال groupe هيك الكل عندنا كيما شكون عباد بالحق في gang فهمت؟ فهمت شنو نقصد؟ معناتها من العباد اللي معاك بالحق في gang. شنو معناتها بالحق؟ انا راني انا boss gang ورسمي boss gang. انا عمري كنا نلعب GTA ديما boss gang شديد boss gang بتري باغوس معناتها راني معناتها تبدا تدخل دور gang صعبة gang صعبة groupe تاع عباد تدخل بعض عندك عباد تاع فلوس عندها برشا معناتها. كما نقولوا فما في ال gang فما براكاجيات، فما drogue، فما prostitution، فما كيفاش تعمل ال escorte؟ دخلت هذيك ال gang. طبعا معمولين دخلت Crips ال gang. زرق Crips. Crips. قسما بالله. بشوية طاحت من عيني ساعة. هذا Bloods هذيك. Crips صح. آه. مش انا فاهم صحاب. Bloods. اي انا Crips Bloods. أخمج برشا. ليه؟ Bloods ليه يختال عاد وين يلا زرق اخمج برشا انا ريتو. يا معناها بولتا و Crips ولا لا. لا Crips على الاخر. زرق ما بلا زرق اكثر احمر احمر يخموا برشا فلوس ويا زرق non عشفك سكين عشفك موز عشفك واحد. مزيان سالي. Crips. يا اخي كندريك لامار كي هبط الكليب. Crips كندريك، Crips كندريك ازرق ها. انت لا انت Crips انت كي تقول Crips. Crips. هذه اول مرة تحب يقول لي Crips نسمع كلمة لو كنت تبع شكون؟ تبع ال Crips، تبع ال Crips ازرق فازرق و Crips. فتحتها بالريق بالواحد الازرق والدنيا. حتى كليبي لوز. قداش من واحد مثلا في الجانج هذيك؟ لا ما تنجمش تعرف. مستحيل تعرف. ما تنجمش تعرف. Crips كندا، هما ال Crips موجودة في العالم. Bien sûr. اما انتم Crips كندا. كل zone مش Crips كندا، حتى في كندا فما برشا جروبات، مش كان في groupe برك فهمت، فما برشا جروبات فهمت، برشا جروبات صغار وهكاك les gangs gang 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 تلقاهم Crips كورون بريزيدونتي Crips فهمت شنو؟ OK اي وهذيك هي وتبدا كيما نقولوا من الاول تبدا كيما نقولوا شنو هو ال recouvrement، تبدا نعاود يسالوا فلوس ما يخلصش، انت عندك dette 3 ملايين، تجي للعصابه ال Crips تقول لهم راه انا هيك نسالوا 3 ملايين ما خلصنيش، يقول لك OK باش نشريهم عندك مليون، تاخذ مليون انت، نمشيو للسيد تقول له هذا رشيناها احنا الجيك تخلصها 6 ملايين. هاي اللعبة وين؟ يطلع هو gangster عندي السيد اللي هو اللي قدم واحد في 3 ملايين كي يطلع gangster اموره gangster ايش يقول لك هما شنو يصير؟ فما groupe يبداو من الاول اسمه groupe de recouvrement، يمشي وكاكولي واحد يخرج له الدار، يشدوك يفتقوك من بعض، يفكوا لك شحال كذا، يعملوا فيديو حاجات، يصوروك يعملوا درا شنو فهمت؟ خالص ما تخلصش تحب العاب انت gangster واحد وكل، يحطوك في مرة ثانية يضربوك بالعام موسم مرة ثالثة يشوتيوك. تحطيتي fight مرة كبيرة، fight كبيرة بتاع 15 ضد 15 20 ضد لا فماش هكاك فماش fight ضد نلعبوا فيه غالط قسما بالله RP غالط تو باش نتعرفوا ال RP الليلة باش نلعبوا رواسه هكاك جروبات كورة مش هكاك رواسه لا هذيك ادريسات وفازات وصلوا عليك للدار هذيا fight 5 ضد 15 ودخلوا في الموسم بتاعك كله. والله مش باندي باندي ما فماش واحد قوي فاهم، فماش باندي واحد قوي فماش منه فماش منه كيما تاكلها تعطيها فهمت شنو، فماش واحد. فما مثلا بس السيد هذاك تابع لل gang، فما chef de gang، chef de gang ما يكونش مع حد قسم بربي والله ما نحبش نجبد اسمه اما هكا تقول هكا تقول هكا ما ظهر ما déjà تلقى معها عبيد كلي فهمت شنو فاهم هكا تقول ما بلاش قلب هذيك فماش رحمه فماش قلب كيف ما عندهمش رحمه لا فماش حاجة اسمها رحمه تغلط شي ما يرحموكش عفسو يعني ما فماش رحمه قد ما انت تبدا كيما تقول يا ربي سيدني قد ما هو ولا جو هاني باش نخلص تو هاني لا يشدوك تاك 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 حسيت يعملوا فيديوهات خايبين برشا فهمت اي فاهم صح دوك عريوك حطوا لك واحد يجيبوا لك gants plastique نزلت معاهم تو نزلت Crips لا لا قطعت انا ما نكذبش عليك عملت عمايل وقطعت قدمت قبل فلوس من ال Crips مش من ال Crips من عباد معناتها فهمت شنو تابعين معناها شنو فهمت شنو بعد اريد نركز والله يا رب انا ما تصورتكش تحكي شكون معناتها ما يعني كل شيء صريحه انا ما حاجات تعديو في توني ما يقلقنيش فهمت فما certains moments ما نحكيهمش mais تو نحكيهم اكثر من الخريف. الأولاد ما تنسوش abonner باش نجمو نواصل ونهبطوا الجديد.